يا اخوان، الرجاء الاستماع، نرجو من جميع المسلحين الانسحاب فورا فورا. الجيش على باب الجامع الوراني. يا اخوان، نرجو من الجميع الانسحاب فورا يا اخوان. بصراحة مش عارف شو أحكي، أنا كاتب نص بس في راسي نص ثاني عن باب الجامعة الوراني. بالله عيد الفيديو نشوف شو بيحكي. نرجو من جميع المسلحين الانسحاب فورا. ول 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 على باب الجامعة الوراني، بس غديني ولا تلقاني، احياني هالفشكة فيكم احياني والله احياني على باب الجامعة الوراني. سربوا فصوا ملح وذاب، وانا سامع طقطقة ركاب، اللي استرجل وقت الرخوة وقت الشدة تبخر ذاب، الرجفة بصوته مرعوب يا اخوان، يا اخوان. الرجفة بصوته مرعوب، أحساب انت ابو الحروب يا اخوان، اللي مسلح يطلع انسحبوا صار وقت الهروب يا اخوان، وصوته مسموع انسحبوا نقاوم ممنوع، اليوم ومش راح نحارب خلوها لبعد اسبوع على الفضاوة. مو هذا عشمنا يا كبير، عحساب تقود الجماهير وتتقدم في الصف الأول وتتفاخر في كل شي بيصير، مع انه اللي بيصير مش منك بس يلا. هرب النشمة وصوت انفاسه سامعها والفكرة براسه، لم سلاحك يلا تخبى، اتكركبوا التخموا احتاسوا على باب الجامعة الوراني. اصحك اسمع يوم بتحكوا انه تصديتوا للجاني يا ابو باب الجامعة الوراني. خاطر.